سلام. الفيلم ديال اليوم كيدوي على واحد في الحبس اللي باينة فيه محقور وداكشي باش مخدمينو في ال ménage، وبالصدفه كيعتق واحد الزعيم ديال العصابة وكيعاونو باش يهرب من الحبس وباش يرجع ليه داكشي اللي دار معاه. ردو واحد من العائلة ديالو ولا واحد من العصابة. كيفاش غادي يتعامل امريكاني مع عصابة يابانية وكيفاش غادي يولي رئيس ديال هاد العصابة؟ هادشي اللي غادي نشوفو في الفيلم ديالنا The Outsider. قبل ما نبداو، الا كنتي جديد ما تنساش دير واحد abonné وتفعل الجرس باش ديما يوصلك الجديد. في البداية ديال الفيلم كنشوفو عامل نظافة اللي سميتو نيك، كان كيغسل في الطواليت حتى كيخرجوا وحدين كلهم واشمين وكيخلعوا. دخل نيك كيشوف شنو واقع، كيلقى واحد معلق من عنقه ويعتقو، ولكن الحراس ديال الحبس عصاوه وقالوا لي اخر مرة تدخل في شي حاجة ماشي شغلك، ولا المرة الجاية انت اللي غادي تكون في بلاصتو. وحبسوه هو وهذاك اللي عتق في بلاصة وحده. واخا نيك ما كيعرفش يهضر باللغة ديالو ولكن كانوا كيقدروا يتفاهموا. هذا الراجل زعيم ديال عصابة ياكوزا وسميتو كيوشي. قال لي انت عتقتيني وباش تكمل الخدمة ديالك غادي دير معايا واحد ال plan. قال لي في هذا الحبس اللي كيحاول ينتحر كيدوه للسبيطار، انا غادي نضرب راسي بالموت وانت الدور ديالك هو تعيط للحراس قبل ما نموت. باش غادي يدوني للسبيطار خوتي غادي يتكلفوا، وفاش غادي نخرج غادي نصيفطهم يخرجوك حتى انت. فعلا داروا ديك الخطة. كيوشي قبل ما يولي زعيم ديال العصابة كان باغي يكون حلاق وحس نيك قبل ما يمشي، ولكن الوعد اللي عطاه ما وفاش به. داز شحال من عام ونيك خرج من الحبس، وفاش كان خارج لقى قدام الباب ديال الحبس وحدين من العصابة ديال كيوشي باش يديو عنده لاوساكا، وهذه هي البلاصة اللي مسيطر عليها كيوشي. تلاقى مع كاع العائلة ديال كيوشي وشكروا على كاع داكشي اللي دار، وكانوا كيعاملوه مزيان وعطاوه فلوس وحتى البلاصة فين يسكن، وعرضوا عليه باش يخدم معاهم ويولي من العصابة. واول مهمة عنده هي يتفاوض مع واحد رجل اعمال، ونيك كان كيعرف يتفاوض واخا ما عمرو قرب العصابات، ولكن قدر يبين الخدمة نقية ديالو. وفاش رفض الطلب ديالو هرس ليه راسو. الخدمة ديال نيك عجبت بزاف العصابة وخرجوا في الليل يحتفلوا به ويتعارفوا اكثر. شوية كتدخل عصابة اللي منافسه مع شيروماتسو سميتها ياميتسيزيو، كانوا كيهدوهم وبغا يسيطروا عليك المنطقة ديالهم. كيوشي قال لهم سيروا راه حنا ما نصلحوش ليكم. الزعيم ديالهم كان كيتمرقن بكيوشي وبدا كيستهزئ بنيك حيت زعما امريكاني وغريب عليهم. نيك ما رضاش وهز قرعه وضربوا لراسو. الرئيس ديالهم قال لكيوشي نتلاقاو من بعد وهما يمشيو. النهار الاخر نيك لبس مزيان ولا واحد رسمي في العصابة وخدا المهمة ديالو جديدة، وكان راد البال باش يتقل الخدمة ديالو. نيك وكيوشي مشاو لواحد ال night club صغير وكيسولوا على مولاه، وقال لي كيوشي كيفاش تفتح بحال هاد البلاصة في المنطقة ديالي وبلا ما تشاور معايا، وفاش ما جاوبوش ضربو وقال لي ما تعاودش دير هكا مرة اخرى. ولكن هو صحيح، قال لي كيوشي انا ما خايفش منك. هو يسبو، هو يدور نيك سبو حتى هو يضربو ضربه خايبة لعنقو وكمل عليه كيوشي بالضرب. في الليل اورشي اللي هو اخو كيوشي سولو كيفاش كتثق في هذا الراجل، وقال لي خاصك تهنى منه في اقرب وقت، ولكن كيوشي ما بغاش، قال لي ما نقدرش ننسى خيره حيت عتقني من الموت. وفاش مشى نيك كيلاحظ بلي صباعو مقطوعين، وقال لي انا عارفو ما حاملنيش، ولكن كيفاش ال plan ديال صباعو؟ قال لي فاش كتغلط غلطه كبيرة وكتبغي تبين للرئيس ديال العصابة بلي ندمان كتقطع صباعك. موراها كيوشي كيشوف اختو الصغيرة كترقص، هو يمشي غوت عليها وقال نيك باش يوصلها للدار. هنا كيبان بلي اخت كيوشي عجبها نيك وعرضات عليه باش يدخل للدار، وكان واحد حاضيهم من بعيد وشافهم فاش دخلوا. من بعد كيبان بلي هو اورشي خو كيوشي. النهار الاخر كيوشي قال نيك باش يمشي لواحد عملية ديال نقل الاسلحة، ولكن ما خاص حتى واحد يشوفهم وحتى العائلة ما خاصهمش يعرفوا، وفهموا بلي هاد العملية فيها الفلوس ولكن صعيبة. نيك وافق على المهمة اللي عطاه ومشى لديك البلاصة اللي قال ليه، ولكن ما كيلقى والو. وشوية خرجوا ليه وحدين من العصابة ديال السيزو وقالوا ليه سبقناك وكلشي مشى، وقلبوا جيابو ما لقاو والو اللي شفروا ليه، وكانوا بغاو يقتلوه، ولكن نيك قدر يغفلهم وقتل جوج منهم. هذا سيروماتسو الزعيم ديال العصابة تعصب بزاف فاش عرف داكشي اللي وقع، وخصوصا فاش نيك قتل جوج من العصابة ديال السيزو اللي غادي يدخلهم في مشاكل كبيرة. كيوشي كيدافع على نيك وقال ليه راه كانوا غادي يسرقوا ليه الفلوس، وقال ليه انا هو مول الفكرة ماشي نيك. هنا العصابة ولات كتشك بلا بيناتهم شي خائن، وكيف ما قلنا شي واحد من العصابة غلط شي غلطه كبيرة كيقطع صباعو. داكشي اللي دار نيك وكيوشي، قطعوا صباعهم وعطاهم الزعيم باللي زعما ندموا باش يعطوهم العصابة ديال السيزو ويعتذروا من داكشي اللي وقع. النهار الاخر تجمعوا في الغابة باش يديروا الطقوس فاش كيدخل شي حد جديد للعصابه بشكل رسمي، وكيوشموا نيك الشعار ديالهم في ظهره. وفي الليل داروا واحد الحفلة كبيرة. هنا كيوشي كيدوي مع نيك على العلاقة ديالو بختو، وقال ليه هي كبيرة وتقدر تبغي شي واحد ولكن ماشي من العصابة حيت هادشي غادي يعرضهم بجوج للخطر، وقال لي هادشي باش خاصك تبعد على اختي. نيك ما بغاش، قال ليه انا عارف اش كندير ما تخافش. واحد النهار نيك كيتلاقى مع واحد ميريكاني صاحبو قديم، وهنا كنعرفوا باللي نيك كان في العسكر وكان هارب من محاكمة عسكرية، وفاش نيك ما عملوش مزيان كيهدو باللي غادي يقول لهم فين كاين وغادي يشدوه. هنا نيك قال ليه انت اللي جيتي عندي برجليك، اعتذر منه وعرض عليه لدارو باش يشربوا شي حاجة وهو يقتلو تما. موراها نيك مشى عند اخت كيوشي، فاش يلا وصل قالت ليه باللي اريتشي ضربها حيت ما بغاتوش وهو كيبغيها. نيك تعصب بزاف وبغى يمشي ينتقم، ولكن ما خلاتوش وقالت ليه باللي راها حامله وولدها غادي يتزاد وما بغاتوش يتيتم، وطلباتو باش ما يديرش المشاكل. نيك تصدم فاش عرفها راه حامله، وحيت كان كيخون صاحبو الوحيد اللي هو كيوشي، ولكن قرر يعترف ليه ويعتذر منه، وقال ليه باللي كيبغيها، وقال ليه الا بغيتي نبعد منها غادي نبعد، ولكن كيوشي كيثيق فيه، وداك الشيء باش جاب ليه واحد السيف ديال با وقال ليه وعدني باللي ما عمرك تخليها وما عمرك تخلي شي حد يقيسها. وهنا نيك قال ليه صافي متفقين، وحيت هما صحاب نيك قال ليه بلي قتل هذاك اللي كان معاه في العسكر وعاونوه باش يدفنوا الجثة ديالو ويتهناو منه. النهار الاخر العصابة مشاو شراو حوايج جداد ومعاهم الزعيم اللي دخل يقيس اللبسه الجديدة ديالو، وفاش حسوا بلا تعطل مشاو يطلعوا عليه ولقاو واحد باغي يقتلو وهو يقتلو كيوشي، وداو الزعيم ديالهم وهربوا. ولكن فاش كانوا غاديين بداو كيتيروا عليهم. نيك قدر يحمي الزعيم ديالو، ولكن كيوشي جاتو ضربه في عنقو قتلاتو في البلاصة. من موراها تجمعات العصابة، واحد منهم قال لهم بلي اورشي هو اللي باعهم للعصابه ديال السيزو، ولكن الزعيم ديال العصابة ما تيقش وقال لهم يركزوا في الحرب اللي غادا تبدا مع السيزو، خاطر كيوشي كانت خايفة بزاف. وفاش عرفات بلي خوها مات دمرات. العصابة ديال شيروماتسو بداو كيمشيو بالتخبيه للبلايص فين كاينين السيزو، وبداو كيقتلوا فيهم واحد ورا واحد، حتى لواحد المرة جا واحد الدري صغير باش يوصل رسالة للزعيم، وقال ليه بلي العصابة بغا يتلاقاو معاك في واحد البلاصة ولكن بلا سلاح. الزعيم بحال الهبيل كيوافق. نهار الاخر مشاو للبلاصه اللي اتفقوا عليها وتلاقاو مع العصابة ديال السيزو، وهو يسولهم الزعيم نتوما شنو بغيتو منا، وهو يقول ليه الزعيم ديال السيزو حنا ما كنديوش حنا كنعطيو. هنا كيخرج اورشي من وسط العصابة ديال السيزو وكيمشي عند الزعيم. الزعيم عاوتاني بحال الهبيل عنقو وقال ليه رجع لعائلتك وانا مسامحك، ولكن هو ضربو لظهرو بالموس قتلو. فاش بغا يجيو عند الزعيم حبسوهم، واللي حاول يقرب يقتلوه. نيك تضرب في رجلو، والعصابه ديال شيروماتسو ولاو ضعاف قدامهم وما قدروا يديروا والو، حتى البوليس شعلوا العافية في كاع الممتلكات ديالهم. ولكن نيك ما غاديش يسكت وقرر ينتقم. اول حاجة دار مشى لدار مراته اللي كانت مراقبة، ودخل عندها من السور وقال لها باش تجمع حوايجها باش تمشي معاه. من موراها عيط لهذوك اللي بقاو في العصابة وصيفط مراته عندهم باش يحضيوه حتى يرجع. موراها مشى عند العصابة ديال السيزو بوحدو ودخل عليهم وهما مجموعين، غير حل الباب وهما يهجموا عليه شدوه. لقى اوريتشي تما، وهو يطلب من الزعيم ديالهم باش يخليه مع اوريتشي راس في الراس وما يدخل حتى واحد. اوريتشي ما بغاش يتضارب معاه وقال لي ما ديرش راسك باللي انت واحد منا وما غاديش ننزل من المستوى ديالي ونتضارب معاك. هنا نيك جبد السيف اللي عطاه كيوشي وهو يقتلو به. موراها بغاو يقتلوه، ولكن الزعيم ديالو ما خلاه حتى حد يقيسو وخلاه يمشي. موراها نيك مشى للعائلة ديال شيروماتسو، ومراتو فرحات فاش شافتو رجع وباقي عايش. وهنا كيسالي الفيلم ديالنا، والعائلة ديال شيروماتسو كيتحناو الزعيم ديالهم جديد، والخائن خدا الجزاء ديالو ونيك ولا القائد. الى عجبكم الفيلم ما تنساوش ديروا واحد like واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس لحقاش جايين ملخصات شي حاجة زوينة. تهلاو.